السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي. نتمنى ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. اليوم ان شاء الله غنقدم معكم واحد الوصفة ديال لي غاليت، كيقولوا لهم لي غاليت بغوتون. معروفين عندنا هنا معروفين عندنا هنا في فرنسا دي غاليت مالحين في واحد المنطقة عندنا هنايا لا بغوتان في الشمال ديال فرنسا. وغادي نقدمهم معكم ان شاء الله. نتمنى ان شاء الله يعجبوكم. هما كيداروا بالطحين ديال اللي كنت هضرت لكم عليه لو ساغازان. كنت درت بهم واحد لي غاليت ديال الخضره. الطحين ديالهم يعني الطحين شويه كيجي كحل. واليوم غندير معكم واحد التجربه، يعني الا ما قديتوش تلقاو لو ساغازان غادي ندير واحد التجربه اليوم بالطحين ديال الشعير، نشوف شنو غادي يعطيو، وغادي نشوف واش غتنجح الوصفه بالطحين الشعير معكم قدامكم. غادي نديرها، نجحات هي هذيك، ما نجحاتش غتكون تجربه. Bonjour à tous, aujourd'hui je vais présenter comment faire les galettes bretons. Donc on passe de suite aux ingrédients. بالنسبه لهاد الوصفه دونك كما كتشوفوا عندي هنايا جوج كيسان ديال الطحين ديال ساغازان. كندير معاهم صفر بيضه، الملح وشويه البزار. دونك غندير معكم اليوم قلت لكم الطحين ديال الشعير في الله مع صفر البيضه نفس المقادير. غندير جوج يعني ديال الساغازان وديال الشعير ونشوفوا من بعد شنو غادي يعطيو. دونك جي بيزوان دو 250 غرام de farine de sarrasin, un jaune d'œuf, du sel, du poivre. Et là, comme j'ai dit, donc il y a des pays où on ne trouve pas la farine du sarrasin. Je vais faire l'essai aujourd'hui avec la farine d'orge, juste pour voir ce que ça donne. Franchement, c'est un essai que je vais faire devant vous, et après on verra ce que ça va donner. Donc بالنسبة للساغازان كنديروا الكيسان ديال الطحين، كندير شويه ديال الملحه، كيبغيو شويه الملح، وكنسمهم بشويه ديال البزار، دونك بديت بديال الساغازان البنات. دونك بالنسبه للماء، بالنسبه ل 250 غرام ديال في الحقيقه انا عيني ميزانيه، دونك انا غادي ندير معكم تجربه. غادي ندير نص لتر د الماء، عندي هذا كيعبر نص لتر. دونك جي مي لو سel, le poivre, les 2 verres et 250 grammes de farine de sarrasin. Là j'ai 500 litres, 500 millilitres. J'ai toujours un problème avec le litre, le millilitre. Je crois que je vais rajouter un tout petit peu d'eau. Donc درت نص لتر البنات بالنسبه ل 250 غرام ديال الطحين. غادي نزيد شويه ديال الماء. شحال عندي الماء؟ عندي 150 مليلتر. دونك ربعه ديال طحين الساغازان دات لي 650 مليلتر ديال الماء. كنزيد هذاك الصفر ديال البيضه ونحرك مزيان. دابا غادي نديرو ديال الشعير البنات، اول مره كنديرها معكم، نشوفوا على ربي شنو كتعطي. نتمنى ان شاء الله تنجح الوصفه وهي صحيه. الشعير ديال الطحين والشعير ديال الساغازان باغي باسكو ما فيهش الجلوتين، ومزيان الناس اللي عندهم السكر ما فيهش الجلوسيد. كنسم بالبزار هذه اول مره في الحقيقه
انا غير جاتني الفكره لان طحين الشعير حتى هو داير شويه يعني كحل بحال السرغزان، قلت علاش لا نديروا هاد التجربه هادي. بسم الله. Donc là j'ai mis les 2 verres de farine d'orge, je ne sais pas ce que ça va donner. Les farines ils sont pas pareils, donc l'eau je ne sais pas si ça va être pareil pour le sarrasin. Donc pour 250 grammes de farine j'ai mis 650 millilitres d'eau. Donc je vais voir pour l'orge. Là j'ai mis 500 millilitres. غادي نزيد شويه ديال الماء. دونك بحال قيله بحال السرغزان. عندي هنا 150. غادي نزيد هذاك، ما عرفتش درت الملحه ولا لا. وي je me rappelle plus si j'ai mis le sel. بسم الله البنات، نبداو على بركه الله. غادي نبدا معكم بالسرغزان. عندي هنايا اون كومبريس كنفزقها بالزيت، كنمسح المقله ديالتي بالزيت. دونك غنبداو ديال السرغزان اللي موالفه كندير. بسم الله. دونك جو مي ما galette, ما crêpe. نستناو عليها طيب. ملي كنشوفوا الجناب ديال لاكريب ديالنا بحال اللي كنديروا لي كريب، كنقلبوها. دونك لا غاليت ديالتي طابت، غادي نحيدها. كتجي هكذا البنات، ومن بعد غادي نوريكم كيفاش كيتعمروا. دابا غادي نجربوا تاع الشعير. نفتح المقله ديالي. بسم الله يا ربي. اول مره كندير هذه ديال الشعير، ما عرفتش شنو غادي تعطي. نتمنى باذن الله يا ربي تنجح. ها هي قدامكم البنات. الا نجحات هي هذيك. Donc là j'ai mis la farine d'orge. Je vais voir ce que ça va donner. Peut-être que ça va être bon. البنات ديال الشعير ما خرجاتش، ما بغاتش تقلب ليا، ما عرفتش شنو كاع عطات. هانتوما كتشوفوا. دونك ما نجحاتش بديال الشعير.
انا غير بغيت ندير تجربه معكم قدامكم. هانتوما البنات ما كتجمعش كاع لا غاليت. دونك الشعير il est pas fait pour les galettes. Je voulais essayer la farine d'orge, mais voilà ce que ça donne. Je voulais le faire devant vous. Donc c'est pas possible avec la farine d'orge. On oublie. Donc on reste sur la farine de sarrasin. دابا البنات غادي نكمل ديال هذا ديال الشعير. غادي نخليها البنات وغنعجن به خبيزه ديال الشعير احسن، واخا فيه صفر بيضه ماشي مشكل. غادي نكمل لي غاليت ديالي وغادي نرجع باش نوريكم كيفاش كيعمروا لي غاليت هنايا. البنات غادي نصاوب معكم دابا وحده كيفاش كنعمروها. دونك هنا عندي لو بلون دو بولي بحال الجامبون، ديروا اي حاجه تبارك الله راه عندنا في المغرب كاين كلشي. عندي بيضه وشويه د الفرomاج غريير، عندي شويه د البزار، شويه د المعدنوس والملحه. دونك والزبده بيان سور باش كندهن لا كريب ديالتي. دونك كنديروا لا كريب ديالتنا في المقله. دونك جو مي ما كريب بروتون ما غاليت، كندهنها شويه بالزبده. جو مي ان بو دو بور، كندير البيضه، نحاول نخليها في الوسط. نبغي البيض اللي غيتمشى الوسط، الصفر يبقى ليا في الوسط. كنبغيه يبقى مجموع. غادي ندير شويه د الملح فوق البيض، شويه د البزار، كندير شويه د المعدنوس، كنجيب هذاك الجامبون ديالي كنديرو في الجناب. كندير شويه د الفرomاج. دونك جو مي لو فرomاج، ومن بعد البنات كنجمع ليها الجناب ديالها. هي مزيان اللي واحد اللي عنده ديك لا كريبيير. عندي هذا الريشو كيزلق. المذاق ما نقول لكمش البنات، هاد لي غاليت ما عرفتش دابا كيفاش غادي تصاوبوهم. شوفوا الطحين ديال الزرع الكحل الا كاين ان شاء الله. انا قلت لكم راني شفت بان في المغرب كاين السغازه. دونك كنتسناو البيض ديالنا. دابا كندهنوا لها غير الجناب ديالها بالزبده. دونك je mets un peu de beurre sur les côtés. Donc j'attends que l'œuf est cuit. Mon fromage fondu. هاد لي غاليت البنات انا اليوم درتها لكم بالبيض والفرomاج والجامبون. تقدروا ديروه بالبيض ديال الدجاج، تقدر ديروه كاين اللي كيدير فيه شويه ديال البصله ويدير من فوقها بيضه نيشان. يعني كيبقى الاختيار شنو كتبغيو في هاد لي غاليت ديروهم. هنايا عندنا دي ريستورون سبيسيال غير تاع هاد لي غاليت هادو. دونك معروفين هنايا عندنا، وهو المذاق كيجي هائل الصراحه. زيد شويه د البزار، كيعجبني بزاف.
انا متاكده الوليدات غادي تعجبهم هاد الاكله، لان هنايا ملي كيخرجوا الوالدين هنايا لوليداتهم لي ريستورون سبيسيال غاليت كيتكالوا افيك اون بتيت سالاد فيرت طوماط سوريز، وهي اكله كامله. Donc voilà, j'espère que ma galette vous a plu, que je l'ai bien réussi. Donc moi je préfère faire mes galettes à la maison au lieu d'acheter des galettes prêtes. انا كنفضل حيت راه كيتباعوا عندنا هنايا مصاوبين، انا كنفضل نصاوبهم في الدار ونعمرهم بطريقتي باش ما بغيت. دونك كنتمنى ان شاء الله هاد الوصفه تكون عجبتكم البنات، وسمحوا لي لان بغيت نجرب معكم ديال الشعير على ود اللي ما يعني ما كيلقاش لا غاليت ديال. وشتوا البنات غادي نقول لكم واحد الفكره، نتمنى ان شاء الله نعاودها معكم، وإلا شي وحده جرباتها قبل مني تخلي لي كومونتير في القناه ديالي بالطحين ديال الحمص. الطحين ديال الحمص انا عارفه بان كيداروا به لي كريب، تقدر تجي زوينه بالطحين ديال الحمص. علاش لا، انا ان شاء الله غنجربها، وإلا شي وحده شي اخت جرباتها قبل ما نجربها تخلي لي الكومونتير وتقول لي واش نجحت ليها، يعني غدير نفس المقادير ولكن تدير الطحين ديال الحمص. الطحين ديال الحمص حتى هو كيجي زوين في لي كريب سالي. Donc comme j'ai dit, on peut mettre la farine de pois chiche peut-être. Je suis en train de changer tout parce que normalement les galettes bretonnes c'est le sarrasin, mais il y a des endroits où il y a des pays où on trouve pas le sarrasin. Donc j'ai dit qu'on peut faire des crêpes normalement avec la farine de pois chiche. Pourquoi pas ne pas essayer. Donc je vous dis à la prochaine recette sur ma chaîne. كنقول لكم البنات الى وصفه قادمه ان شاء الله، نتمنى تكون عجبتكم هذه الوصفه، ونقول لكم الى اللقاء.